تحكينا على سفرتك، شلونها اربيل؟ على اساس اجيب لكم سجق. اي؟ قلت سجق كذب، بس جبت فشي راح يلوق لكم. جبت نفنوف زوجتي ميسون، وانت جبت لك هذا النفنوف. جايب لي رصاصي يوم، وهذا لون مال وحده رزنه يعني. شلون؟ انت كل زين تعرف بيه، انا احب الالوان الفسفوري. I'm فسفوري يوم. حامض حلو يوميا 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.